بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اخوكم ريان اوسيم زد. فيديو جديد لكن هالمرة في قناة انجي فور اي. طبعا هالمقطع راح يكون شرح الحركات او كلمات سرية في Grand. طبعا Grand جديد، Grand V. طبعا راح يكون او راح تكون قرايه الكلمة السرية من اليسار لليمين ان شاء الله. فبسم الله نبدا. اول حركة عندنا الركض بشكل سريع. الحركة مثلث يسار يمين يمين، L2 L1 مربع. طبعا اللي يسرع انت، يعني اللي حولك والسيارات والبيئة ما تسرع معك، بس انت تسرع، ف حط هالشيء في بالك. والحركة الثانية عندنا الهجوم القوي او power attack تقريبا. الحركة يسار او لا يمين يسار، X مثلث، L1 ثلاث دوائر، L2. طبعا لو تكسر سيارة زي ما تشوفون تنفجر، لو تبقس واحد يطير وينفجر، فشيء مرة حلو يخلي هجومك قوي. الحركة الثالثة اللي هي slow motion اذا ذبحت، او لا slow motion aim، يعني لو تزوم زي كذا يصير slow motion، فشيء حلو ويساعدك في التركيز الطلقة. Citizen report at 2:45 Dorset Drive. I'm a disgrace to society. الحركة الرابعة اللي هي وزنيه drift او خامسة والله ما ادري. مثلث R1 R1 يسار R1 L1 R2 L2، وزنيه drift تساعدك على ال drift. الحركة السادسة او ايه الحركة السادسة سيارة الجولف، دائرة L1 يسار R1 L2 X R1 L1 دائرة X، طبعا طويلة مرة. هذه سيارة الجولف. الحركة اللي بعدها اللي هي سيارة الليموزين او والله ما ادري صراحة شو اسمها، لكن سميتها سيارة صامولي. R2 يمين، L2 يسار يسار، R1 L1 دائرة يمين. طبعا سميتها سيارة صامولي لانها طويلة وشكل كذا تحس انها صامولية. يعني الحركة اللي بعدها سيارة لا ما اظن، لا الباراشوت، الباراشوت يسار يمين، L1 L2 R1 R2 R2 يسار يسار يمين L1. طبعا كيف تجيبها ما ادري صراحة، لكن هذه جت على اليمين لو تشوفون يمين الشاشة. اللي بعدها GT rapid، R2 L1 دائرة يمين، L1 R1 يمين يسار دائرة R2. طبعا الباراشوت اللي قبل شوي ما ادري كيف استخدمه، فعشان كذا ما قلت ما ادري. الدباب دائرة X R1، L1 معليش دائرة دائرة L1 دائرة R1، R2 L2 L1 L1. الحركة اللي بعدها سيارة زبالة وانتم بكرامة، دائرة R1 دائرة R1 يسار يسار R1 L1 دائرة يمين. اخطر حركة اللي هي السكران، مثلث يمين يمين يسار يمين مربع دائرة يسار. طبعا مرة تخلي جوك رايق، شوفوا المشية شوفوا الحركات، مرة شكله مرة قاعدة لو تشوفون شيء مرة حلو. ما ادري كان هالحركات هذه كانت في الجزء السابق او لا، ما ادري صراحة. الحركة الأخيرة اللي هي slow motion لكل ال mode حقك، يعني قلت في البداية ان السرعة بس انت تسرع لحالك، واذا كان في بطء ما ادري صراحة ما عرفتها، اذا كان في بطء تصير بطيء لحالك، اما هنا لا slow motion وبطيء لكل البيئة اللي حولك. مثلث يسار يمين يمين مربع R2 R1. طبعا في نهاية المقطع اتمنى ما تنسون تضيفون المقطع المفضل وتضغطون على زر like، وتابعوني على تويتر @iiocmz. طبعا تعبت على المقطع تعب مش طبيعي، فاتمنى تقدرون تعب باشتراكي في قناتي iiocmz، راح تلقونها في ال description ان شاء الله، وتعطون المقطع like وفضل subscribe. وكان معكم اخوكم ريان اوسمز، ومع السلامة.